عزول، السلام عليكم. غاصة ديال نحاول ننظر نحاول انظر العملة لا بير دو دوفيز اللي ستيني تسمى العملة لورو مقابلة مع الدينار الجزائري. علاش ما خليك شوازيغ غساد لورو مقابلة مع الدينار الجزائري؟ اشكو تلاقيش لخدمت وانا راه نقيس يخدم هي اللي يسلي ناض كما اللي يسلي اختا ممكن تونتيسيبيت مزيان. اونتيسيبي يعني ممكن تقرا عن بعد. جوج مثلا عاكني غير هذيك المغرب هادشي راه دير خلي الحرب ديال البوليزاريو. ايوا خصنا نقراو، خصنا نقرا الحرب عن بعد. خصها نونتيسيبي الحرب. نونتيسيبي يعني مش كدار سنيدان، مش كدار نخيلان، من الدبابات مثلا دارت سنيدان، من الدبابات دار نخيلان، من نوع الصواريخ دارت، من صواريخ دار ماني غتفوغ ماني غتكشم زعما البيبان اللي لنا الصحراء، البيبان المحبس التفاريتي اللي تسمى داكشي. فهمتيني؟ كان يتسمى لونتيزيباسيون بلا ما يسرس كل يوجد كل اختينس غير قدامس باش يقرا المساله عن بعد. استقرا قبل و تيسيكش مزيان غكاد لا ميم شوز رانسك لا ماشي لا ميم شوز رانسك غكاد غانا فاك شوازيغ غاسر لا بير العمله لورو مقابله كونتر سميتو الدينار الجزائري. اشكو هو ممكن تقرا عن بعد، ممكن زعما تنونتيسيبي. يعني مثلا دابا تيغيكاد ان انتني من 2000 من 2000 غيكاد خدم شهر خدم زعما كون لابوجياد كون تشمعتاد شهرات تلقى يقدر تك 4 سوايع تخدم 4 سوايع يقدر تخدم الا ما يتخدم سميتو سكوند دقيقه وحده سميتو ثانيه وحده كون لابوجياد تستنى تزومر شويه كون سميتو كون لابوجياد كون خطا كون تشوم هاتي سكوند تيا يعني ثانيه تيا هاتي غير ارتيلا غير خطا يلقى خطر شكون كان مثلا غي داك الا مليون غي فهمت الساعه اللي غير كاين شكون الساعه اللي تلقى تزكوا تغادي ساعه كوز يمكن تاتي الصغري صافي عند مليون هاني دايك البنادم خصها شويه شويه غير زعما شويه يسير في الاحتياط ماشي دارك مليون تيك اثنين صافي تنيتك ربما يغلي ربما السوق يغلي بدا يجوز داكشي راه ما خدامش. بنادم يغدا مثلا مليون يخصك على الاقل هذاك مليون على الاقل عندك الجهد تصامح غير 100 درهم 200 درهم 100 درهم 200 درهم ما يتشدوا باسكو الا ما يتهامش في المثل دارت مليون صافي يغيسكي نص سميتو نص الفلوس نص الا كيدو نص داكشي ما خدامش خصني داك تيري على تسمى لو موني ماناجمنت. ولكن ولا داكشي ما خطا فاصيل الماركات كله باسكو داكشي كله زعما سي سكوندير بور موا. زعما يلقى تيستنات المسائل وريكي المساله الاولى وهو يخد داك تيري النظره شموليه يعني لا فيزيون جينيرال النظر يعني اسموق الايمون التنيت غير في الميل تسن تقريبا السوق غي ما راكيسيس يزاف لا يزيزار يتمل لي غي دونك غير كذا تيتصدر كذا تشم كون تشم عتد هاتي تلقى سكوند تلقى ثواني ثانيه هذه غير كذا ثانيه ياك ثانيه اوكي ولا له ماشي ثانيه نوض سواس حتى هذا تيقن ثانيه ça marche pas 5 secondes. Une minute. نترك باين 15 مينوت. هادشي خطر الا ما يتخدم 15 دقيقه كتكون خطا ارتمطر ولكن خطر يلقى بزاف غاسول تسنت يلقى خطر زعما يتسمى سويسيد يتسمى الانتحار غير يدير الا ما يزنز انت ما يزنز التحالف يزنز الموتور دا سيدي انا شوف كون دور او كون تخسر في المليون ديك ندخل مليون تخلص مليون تزنز الموتور ديك ندخل 2 مليون عرفت دات مع لا بسيكولوجي ورتسنت زعما ما وريسني يحكموا كيونس هادشي خطر. كي النصيحه يعني
موديستومون اللي وفيه زعما نكفل السوالف وهو النصيحة هادي وفيه السوالف زون كلهم خطات نشهر شكون بنادم ممكن استقر غير هاتي لو مويا نخدم كون كون تشو مع لابوجي تما شهر غير هاد لورو مقابلة الدينار الجزائري يتسمى ما غير كتسمى كدار تقلاي غير قلاي من تجمع شوية شوف من 99 تاني غير ها انت زكواغ لابوجي تزكواغ جونفيي 99 جونفيي غير 99 هاديك شم السوق الجزائر ما سوق الجزائر الاسواق العالميه يتسمى كذا مي من بعد كاين شويه شويه كرا غير مي وريكي زعما ماشي وريكي كرا زعما كرا معقول داكشي هكا من غير غير بورصه العالميه من غير يتيو حسب من 1 جونفيي 99 لوغو والو بلا يقلاي يعني بالمعقول ما يتسمى باش راني نفهم ما يتسمى هكا الدينار الجزائر راه يطار هكا الدينار الجزائري يطار لوغو هي دي قلاين في الجزائر في الدينار الجزائر شكون في الميت لوجيكمون قلبت اختي لا بيغاد يختار الاول دي زد دي اورو يعني الدينار الجزائري مقابله مع الاورو اتي لا كورباد عوض تغري تجوز يعني الدينار الجزائر ريطار هكا تيتسمى الدينار الجزائر ريطار هكا علاش اللي راك ملي خطر الدينار الجزائر اشكون تلاقيت المعنى تولي خدمنا السوقات حتى غير كدوالو بلا غير كدوال في الملكيين تخدم السوق ولكن خصك تزرد تيجي الوفا مثلا زرد خاص قلب على انترنت اكسيتيرا سميتو ها السوق انا نصيحه اللي ماشي نصيحه وخلاص اتساور خصنا كلهم داري الحق اتساور كلهم ماشي نصيحه ولا ما نصيحه اتساور خصنا كلهم درس كان فيديو ترسوا اسميتو هو فيلم اللي كيحكي غير يرد كيكون فيه يرد سانتيريسي يرد يستويخ مزيان خصو قد لوغو مقابله الدينار الجزائر اشكون مزيات الجزائر وباهره على اتونسيون هذا النور تخسر في الشعب الجزائري ولا سوا خص الشعب ما عندنا حتى شي مشكل زعما الشعب ولا نسول في الشعب ولا في السياسه ولا والو هكذا نسول في السوق الاسواق العالميه نسول في اقارين الفلوس فهمت اقارين فنسول اقارين الجزائر ارطارنا تيسطر يسيطر كون شهر يطار هكذا تيشهر كون خطا كون تشو حتى لابوجي اسم هاتي شهر هكذا خطا تزكو وقت التنيت فوق غير تزومي شويه باش تصدر تزكو وقت اللي التنيت غير هاتي شهريا من شهر واحد 2000 جانفي 2021 هكذا السؤال اسقسي مقورن خطا الديوشكان لابوجيه الديوشكان تشو مع الديوشكان شهر جوج يعني فيفري 2021 ما مكانت تيز تزكو وقت هذا نقد تختاري نقد تزكزاوت يعني شهر الديوشكان شهران تيشو مع تيناد ما ممكن يسرى تكمل هكا تسرح هكا دار تقلي هكا تسفلا نغدي سرا تكوز هكا تيزار نغدي سرا تملي غي يغرا نكراس تما غتملي يعني وتكوز تغلي لا بير دو فيزا تغلي تغلي نغ بقراءة اخرى زعما تكوز تقلي غير الا قلت ما كيزيد تربح الفلوس ولكن كي ورا تخدم خويا تكوز نبدا تغلي هكذا هو السؤال اسقسي بقون غدا تيكان غير مانيرا دينار من الجزائر يزي سرني الداخل يسرى يطار شكون غيقلع هكا تيطار نغدي سري قلاي غكوز يعني ري قلاي يعني فهمتي غير اللوغو اي اللوغو غير مقارنه مع الدينار الجزائر غير فلاس لورو يعني الدينار ري طار سيطار يقدر كي سميتو يعني مون افي يعني انا اظن كتظن كي أتظن باللي الدينار الجزائري راه يطار يعني خطا يرا تغلي سفلى يعني لوغو يرا بدا فلاس يقلاي اشكو علاش كنت مزيات الجزائر تاني ما كيس زعما ما مكتيا زعما يدبابن زعما ما كتخدم انت مزيات نس
عتناي تيركازن السياسة ما الجهة تسكن ما كذا تخدم يصدع كغلان نغد الكلام الخاوي بدا غلان نغد الشعب زعما ما كيلقى زعما شويه يسيقا خدام يسير يخدم يسير تنا يسير يال تمازيت ناس لقدام نغد يسا كله تمليلين نكساتا داك كتستنى يختم زيت الجزائر يسا كله تمليلين تمازيت الجزائر كله تمليلين مع الاسف ليهم يعني مع الاسف ليهم يعني كله تمليلين يعني كونسيكونس يعني كونسيكونس يعني كونسيكونس هادشي تفهمت كونسيكونس الدينار يرا بدا يطار دونك غير هول ديريكسيونال غير ديريكسيونال وفلا يعني اي سرح اي قلاي لورا فلاسي قلاي كنتمنى ان هذه مفهومه غير كاد ملي كدير زعما ساول خاف في الدينار غاسا اشكو يرخى شويه شكو علاش ما خيلي يرخى اشكو يختار تنايت السوقات التنايت تمازيت ما كيسين التنايت زعما في المثل التنايت التلفازه التنايت الانترنت التنايت في المثل الناس الجزائر زعما ما العقل دارسني لان ما العقل ستصرفن زعما مش كاد سوان التنايت الجزائر مش كاد سوان ساكنين تيملا مش كيسوا الدينار حاشا كيقول خنيق زعما الدينار يطر هي الشعب يطروه مي تقريبا انا كان قال الحال تقريبا انا كذا سقر في المسلل كذا سقر المسلل كذا شكون كان تني كان رجال النخ الجزائر المغرب كان رجال النخ دونك يرخى المغربي كمغربي كاين تخدم السوق هاني رخا تلاقيش المعنى هو بلا يسيطر الدينار الجزائر هالنار يسيطر انا ماشي معقوله تجيو كشكون الا غير ما كيسيش كامل حول الفلوس غير تصغي هاتي حول الفلوس كيسيدان غير تصغي حول غير داخل زعما يستدار يغلي شويه الدينار غير تصغي ولكن غير تصغي يضرقيس يغلي داخل شويه غير يضر داخل غير شويه دونك اشكون يا خا كتستنى لا كورباد هاتي راه واضح لا كورباد يراد كونتينيي يراد تكمل سفلى زعما الدينار الجزائر غاد الشهورات ديال شكال يرا يطار غير عول فلوس هاني لك المغرب